Conjugaison, le passé composé des verbes usuels. الماضي المركب للأفعال الكثيرة الاستعمال. J'observe et je découvre. قرأوا الأمثلة. J'ai fini mon livre. أكملت. J'ai fini mon livre. كتابي. Vous avez bien profité. استفدتم أنتم. Vous avez استفدتم de vos vacances من عطلتكم. Nous sommes allés à la كتبية. احنا مشينا للكتبية. مسجد الكتبية. Il est parti ce soir. هو ذهب هذا المساء. هو مشى هذه الليلة. نجاوب على الأسئلة. Souligne les verbes et indique leur groupe. الجملة الأولى fini. الجملة الثانية profiter. الجملة الثالثة aller. الجملة الرابعة partir. Fini, deuxième groupe. Profiter, premier groupe, est-ce que c'est ER. aller, troisième groupe. هذا من الحالات الخاصة هو أن كيسالي ER ولكن ما كاينش premier groupe كاين في troisième groupe. partir, troisième groupe. كاين اللي يقول علاش فيني كتسالي ER deuxième groupe و partir كتسالي ER وفي troisième groupe. هنا كاينه واحد القاعدة ذهبية لي فيرب اللي كيساليو ER خصك دير لهم الفحص. فحصهم واش دوزيام جروب ولا تروازيام جروب. كيفاش كتفحصهم؟ اللي كيساليو اي ار كتكونجيغيه مع نو او فو في بريزون. مثلا هنا فيني غتقول بريزون نو فينيسون مع فو فينيسي. شوفوا بارتير ادير بريزون غتقول نو بارتون فو بارتي. اذا ما كنسمعوش ديك س. اذا لي فيرب اللي فيهم اس كيكونوا في دوزيام جروب، اللي ما فيهمش كيكونوا في تروازيام جروب. De combien de mots sont-ils formés? Lesquels? شحال من كلمة مكون وشنو فينا هما؟ Ils sont formés de deux mots. Être plus participe passé. Avoir plus participe passé. نرجعو للأمثلة نشوف. هنا عندنا l'auxiliaire avoir مع le participe passé ديال finir. هنا l'auxiliaire avoir مع le participe passé. هنا l'auxiliaire être مع le participe passé. هنا l'auxiliaire être مع le participe passé. داكشي علاش كنسميوه le passé composé. حيت مركب من جوج حوايج. من l'auxiliaire être ولا avoir ومن le participe passé ديال لي فيرب. À quel temps sont-ils conjugués؟ هادو فاش كاين زمن مصرفين في الزمن ديال الماضي المركب le passé composé. Ils sont conjugués au passé composé. Mais les phrases à aider à la première personne du pluriel, que remarques-tu? Nous avons profité, nous sommes partis. Le participe passé employé avec avoir ne s'accorde pas. Celui employé avec être s'accorde. بحال nous sommes. علاش كاينه هاد او هادي كاينه او وكاينه اس وتقدر ما تكونش او تكون اس مباشره لان كيتساكوردا مع كان جمع كنديروا له اس، كان مذكر ما كنديرولوش او، كان مؤنث كنديروا له او. دابا هادو نو سون بارتي ما معروفاش هادو اللي كيقولوا حنا مشينا واش بنات ولا ولاد. اذا كانوا بنات غنديروا لهم او اس، كانوا ولاد ما غنديرولهمش هادو غنخليوها اي اس. هنا القاعده اش كتقول بان لا كان الفيرب كيتكونجيغا مع لوكسيليير اتر كيتاكوردا على حساب واش مؤنث ولا مذكر، واش مفرد ولا جمع. Le participe passé employé avec avoir ne s'accorde pas. ولكن les verbes اللي عندهم auxiliaire avoir كيتكونجيغاو مع auxiliaire avoir هادوك ما كيتاكورداش، يعني كيبقاو كيما هما. كيبقى le participe passé مازال كاع عنده اكسون كيبقى هابط عليه من جو تل il avec s. Quelles sont les terminaisons du participe passé des verbes du premier groupe? Participe passé des verbes du premier groupe كيما بغا يكون كيسالي ب er عندي le e accent. La terminaison des verbes du premier groupe est E accent. Celle du participe passé du deuxième groupe est I. بحال finir اللي في deuxième groupe كيكون عندهم I. ER E accent IR I. عقلوا عليها. Je retiens. Rappel تذكير. Le passé composé الماضي المركب indique كيميزنا ولا كيعبرنا على une action على فعل achevé au moment où l'on parle. فهمت؟ كيعبرنا على واحد الفعل اللي تسالى في الوقت اللي حنا كنهضروا. بحال دابا قبيله كنت كنشرح هذه شرحت هاد لي تيرمينيزون ديال البارتيسيب باسي بروميير جروب و دوزيام جروب. يعني جي اكسبليك يعني واحد الحاجه اللي ساليت منها.
ولكن الحاجه اللي باقي كنديرها مثلا نقول جي اكسبليك ماتنون جو روتيان، يعني الحاله كان يعني هذا لو بريزون الحاضر. غنكمل من جو روتيان تولي جي اكسبليك جو روتيان، يعني شي حاجه اللي دازت اون اكسيون اشوفي، يعني شي حاجه انتهت كملت اشوفي او مومون او لون بار في الوقت اللي حنا كنهضروا فيه. او باسي كومبوزي، في الباسي كومبوزي الماضي المركب لو فيرب كونجوغي الفعل المصرف فورمي يتكون، عقلوا على هذه مزيان، دو زيليمون من جوج عناصر. لوكسيليير، لوكسيليير اما يكون افوار ولا اتر. غتعرفوا فوقاش كنستعملوا افوار وفوقاش كنستعملوا اتر. او بريزون اي لو بارتيسيب باسي دو فيرب كونجوغي، ويكون عندنا موراه كيجي لو بارتيسيب باسي ديال الفعل اللي مصرف. اكزومبل اون اي طونطخي، لوكسيليير هو هذا لو بارتيسيب باسي ديال لو فيرب اونطخي. اونطخي ان فيرب دو بروميير جروب يعني كيسالي ار، يعني بارتيسيب باسي كيكون عنده او اكسيون كيما هضرنا عليها قبيله. الا رياجي، هاد لو فيرب دو دوزيام جروب كيسالي اي، ها هو لوكسيليير افوار. اذا اوكسيليير بلس بارتيسيب باسي. اذا هادو من القواعد اللي واضحين. باسي كومبوزي فيه اوكسيليير اما اتر اما افوار plus le participe passé ديال le verbe اللي باغي نكونجوغيه. Les verbes de premier groupe ont un participe passé en e accent هضرنا عليها. Les verbes de deuxième groupe عندهم participe passé ديالهم كيسالي ب i. Quand le participe passé est employé avec l'auxiliaire être، قلناها قبيله ان من كيكون عندنا l'auxiliaire être حداهم لاكور. لاكور يعني كان مؤنث عندي المؤنث، كان مذكر عندي المذكر، كان مفرد عندي المفرد، كان جمع نزيد عليه اس. نتابعوا مزيان. Il s'accorde en genre نوع، نوع جون هو النوع، يعني مذكر ولا مؤنث، واش مذكر ولا انثى. اي اون نومبر العدد، واش بزاف ولا واش جمع ولا مفرد. افيك لو سوجي اكزومبل مع الفاعل. اكزومبل جو سوي اريفي، انت الا كنتي راجل غتقول جو سوي اريفي ما ديرش هاد او هادي. كانت بنت اللي كتهضر غتقول جو سوي اريفي وعاد تزيد هاد الاو. نو سوم اريفي حنا جينا، تقولوا ما جينا. بالنسبه لكنا الرجال غنقولوا اريفي او اكسون مع اس، كانوا النساء يزيدوا هاد او هادي. ils sont arrivés، elles sont arrivées. انت راح تبين فكوك هذه لان المؤنث هي المذكر، هذا حتى هنا ما كايناش الاو الاخرى ديال الانثى. Quand le participe passé est employé avec l'auxiliaire avoir، من كيكون participe passé مخدمين مع l'auxiliaire avoir، il ne s'accorde généralement pas، يعني مهني ملي كتلقى مع avoir كاع ما تحداش صافي. المهم ندير participe passé غتمهني avec le sujet، ما كيتساكورداش ما كيتاكورداش. exemple j'ai fini elle a fini، يعني ها هي مذكر ولا مؤنث غيكملوا بهذه نفس الطريقه، وها هي في الجمع مذكر ولا مؤنث نفس كيكمل باي بطبيعه الحال. Quelques verbes du troisième groupe se conjuguent au passé composé comme les verbes du deuxième groupe. Troisième groupe راه les verbes irréguliers كيتجمعوا تما، يعني يقدروا يتكونجيكيو شي وحده من troisième group بحال les verbes de deuxième groupe. مثلا exemple elle est partie، او خاف troisième groupe راه بحال finir كيكمل حتى هو باي بحال finir. Le verbe aller est un verbe du troisième groupe. نشوفوا هاد الاسئله هادو نحاولوا نخرجوهم. Je m'entraîne. Souligne le participe passé des verbes du premier groupe. يعني شنو كيطلب منك هنا؟ ديما راه النص ديال الجواب هو انك تعرف السؤال، تفهم السؤال. مطلوب منك انك تسطر غير على لو بارتيسيب باسي ديال لي فيرب دو بروميير جروب، يعني الا لقيتي دوزيام جروب ولا تروازيام جروب ما تغيرش فيه، سي البروميير جروب هو اللي سطر عليه. بحال دابا هنا اشيتي كيسالي او ار سطرنا عليه، فيني فينير اي ار دوزيام جروب ما سطرناش عليه، سورتير ما سطرناش عليه تروازيام جروب، ريسبكتي او ار سطرنا عليه. اذا ديما ركز مع السؤال شنو مطلوب منك. ايطابليغ ثاني كذلك. ندوزو السؤال ديال السؤال السابع. دون لو بارتيسيب باسي دي فيرب سويفون. روجير روجي، réagir réagi c'est le partir parti، voyager voyager، marcher marcher. انت كتشوف الفيرب ديال premier groupe كيسالي ب accent. conjugue les verbes au passé composé aux personnes demandées. مثلا choisir طالبك انك تكونجيغي في passé composé غير مع tu ou vous ou on. tu as choisi، vous avez choisi، on a choisi. cacher مع elle je il، elles ont caché، j'ai caché، il a caché. كتلاحظ بان caché كتكونجيغا مع l'auxiliaire avoir، وها هي لان الفيرب du premier groupe كتسالي ب accent. grandir مع nous il tu، nous avons grandi، ils ont grandi، tu as grandi. هذا الفيرب ديال deuxième groupe grandir كيسالي البارتيسيب باسي عنده i. tu as dormi، ils ont dormi، vous avez dormi. هذا الفيرب ديال troisième groupe.
recopie les phrases en conjuguant les verbes au passé composé. Attention à l'accord. يعني فوقاش غتكون لاكور يعني يحط نعم سمعتي قالك اتونسيون على لاكور يعني يحط لك شي فيرب كيتكونجيغا مع لوكسيليير اتر يعني قبل ما تقرا الامثله غادي يكون عاطيك شي دي فيرب ديال ملي كيتكونجيغاو مع اتر. Tu arrives à l'heure pour la visite. Tu es arrivé. علاش كيدير لك هنا بين قوسين كتي بنت غادير او كتي ولد غتخلي او اكسون بحالها هي لاكور. Ils réunissent leurs efforts pour expliquer la découverte. كيجمعوا المجهودات ديالهم باش pour expliquer la découverte باش يشرحوا الاكتشاف. Ils ont réuni. علاش هنا ما داركش ديك او اللي ديال لاكور لان هذا لوكسيليير افوار ما كيتاكورداش الفعل اللي كيكون مع لوكسيليير افوار ما كيتاكورداش. جونكوراج لي زونفون ا بروندر اون فوتو لي مونيمون كنشجع الاطفال باش يصوروا هذوك المآثر التاريخيه. جي انكوراجي لوكسيليير افوار يعني ما كيتاكورداش. Elle entre dans le musée. دخلوا هن دخلنا للمتحف. علاش هنا ما كايناش ديك او بين قوسين علاش لان ال كتقول راهما عيالات راهما نساء اذا راه باينه زاد او بلا ما يتشاور معك لان هادو ماشي مجهول بحال نو ولا بحال مو هذا ال المؤنث هن يعني عاد كيزيد لها او بلا ما يتشاور معك. اذا نتمنى يكون الدرس واضح.